قصيدة خيمة الختيار للراجل الفضيل رحمه الله أبو عاطف السويطات. كنا في الأماسي في رمضانيات نسهر عنده للفجر معظم الليالي، فبإحدى الليالي بيطلب مني قصيدة للخيمة، فقلت له إن شاء الله بس ينزل الوحي القصيدة بتكون جاهزة. فنزل الوحي وكلنا في خيمة الختيار، قلنا يا دار ضيفك أنا ومحزبك ينزار، يا دار ضيفك أنا ومحزبك ينزار، مضياف بين العرب معروف مقداره، هالدار دار وسلم للدار والدوار، عامر عطول السني هالشيخ دواره، بالضيف أهله ورحب مفتوح ليل نهار، وعصيت أهله تجي وتروح زواره. وكلام كتبت شعر في خيمة الختيار، بحر الشروق الشجي جايك بحاره، الفراش صوف الغنم عدايرة من دار، جانون نار بصفار النار زناره، دلات سادة عجنب النار ومنها دار، مشروب بنو الغني بالهيل وبهارو، وهالبن مغلي غلي ببهار وأغلى بهار، فواح عطر الزكي ويعيش عطارو، عالنار حب شواب مقلاية الفخار، يا دار صح الحاجي للزيت عصارو، والنار نور ودفى، والنار نور ودفى، من شوفتي للنار حسيت طيبة نفس هالشيخ من نارو، مهباش حلو الشكل مصنوع البيكار، من ساق بطمي عصل مهباش من غارو، تخمين آلة عزف بيدين موسيقار، تيدق حبو عزف نغمات مسارو، يا ليل خدني معك عخيمتو مشوار، وطيور شعري لصوب مضار وطارو، بالشيخ سرو ملاني خيمتو أسرار، مزمار ابنو حديث الليل ونهارو، ومشهود لابنو بعد زمار ابن زمار، رقص حوار البحر عصوت مزمارو، بالنور طل الفجر بالإذن يا مختار، فنجان ثاني وقف من دلتو ودارو، ثنيت والله شفت في داخلي بس صار، فكيت لغز الخفي وقريت أفكارو، والآخ طلعت معي مقهور شو محتار، والآخ طلعت معي مقهور شو محتار، يا ريت نلقى لها الفنجان بس صارو، ويقول فينا حكي شو صار شو ما صار، يا حيف مثل العجم عربان صاروا، والأخ ضد الأخو والجار ضد الجار، وعلى الجار وصى النبي وتورثوا جاروا، يا رب تبكي السماء ودموعها تنهار، ما مات فينا النما وحقولنا بارو.